الأخت السائلة كندر تقول: شيخنا، أنا أخذت وثيقة قدمت على الشغل واشتغلت بيها وهي وثيقة أختي، هل يعتبر هذا العمل غش؟ وهل الراتب اللي آخذه حلال أم حرام؟ أختي المحترمة، أولا كما هو رئيس السيد السيستاني الله يحفظه، نفس العمل المخالف للقانون، طبعا القانون اللي ينظم حياة المجتمع مخالفته لا تجوز شرعا، حرام. القضية اللي سويتها طبعا فيها مخالفة للقانون، القانون ما يقبل أن الإنسان يشتغل بوثيقة غيره. ثانيا، إذا كان العمل حرام وتكون حينئذ الأجور المتلقاة عليها أيضا حرام، فإذا كان العمل حرام والأجور حرام أنت راح ترتكبين إثمين. الإثم الأول هو نفس العمل حرام، والإثم الثاني التصرف في مال سحت ما يجوز، ثم راح تاخذين الأموال راح تصرفيها على عيالك، على أهلك، على نفسك، راح يكون هذه اللقمة حرام، فالعمل محرم والأجر عليه حينئذ حرام.